السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. واليوم رجعت لكم بفيديو جديد والجزء الخامس من سلسلة تختيم Tomb Raider. يا جماعة الخير ديم يا المقدمة الحماس ديم اهو غلاسة كده. وفيديو اليوم يا جماعة الخير راح نروح نفايت جيش السحرة والمشعوذين اللي يخرب بيتهم، عوفوني حالي بالحلقة الماضية. ففيديو اليوم راح يكون رهيب اسطوري خرافي خنفشاري حارق خارق متفجر، فخليكم مع الفيديو لحتى تستمتعوا معنا يا جماعة الخير. امشي انا، امشي غور، امشي يا ابني. وكالعادة الباركور ما بيخلص، ما بيخلص يا حبيبي، ما بيخلص الباركور، ما راح يخلص بهاللعبة. والله مصمم اللعبة مصمم على انه ما يخلص الباركور في اللعبة، حطت لنا باركور اكثر من القتال اكثر من ال fight. هون كانه راح نتزحلق. نعم يلا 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 هوبا. نعم والله لحقت حالي على اخر وقت. احا انكسرت ايده اجر لتعن ابو اللي خلفه. يخرب بيت يا لطيف يا لطيف. انتبهي يستر عرضك انتبهي. المدينة المفقودة تلقيت حبيبي والله. اذهب إلى السوق للاستعادة. نعم حبيبي والله. يا عين يا عين يا عين يا عين، والله يا شباب شكلنا رح ناكل قتل نفرق. والله يا شباب شكلنا رح ناكل قتل نفرق. Has to be there. الله فيكم انا بفهم كلمة وعشرة لا. فخلص اعطونا تخطي. المدينة تخطي البوابة الأولى، راسي البوابة الأولى. خلينا ناخذ هذا ونرجع ناخذ هاي. عفوا نطور مهاراتي يا جماعة، لازم نطور. خلينا نطور المشاكس. نعم نعم مشاكس مشاكس. روح هلا وين عم تشرب المخطف يا حماد؟ يلا هلا يا عيني عليك يا عيني عليك. هلا وين رح نروح يا شباب؟ هلا كالعادة طريقنا من هون. يا عيني والله طريق قوي يا شباب. اذا نزلت انا هون شو بيصير؟ انه في شوية loot لازم ننزل. بتعرف انا ليش عم وقت؟ ليش عم وقت انا؟ تعال ليش عم وقت؟ شو هلا بدي ارجع اطلع لهنيك انا. لازم اروح لهنيك. حلو ناس. شافني هذا الخسيس. تعال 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 يا حبيب، ما بيموت. مات واخيرا. اعطونا نقاط. لا وين؟ حلو. لا يا سرايا يا يا لا. خلينا نعصب يا لا. طيب نزيل نشوف، نزيل الله لا يديك. نحن عزلنا حالنا، نزلنا نزل جيش. طيب طيب خلصنا طيب. طيب ما بدي اروح يا اخي، بس اعطوني طريق يا والله ما لا لا حبيبي والله اكلنا هوا. ايوه كسر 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 البوابات. اها لازم نروح نستخدم المجانين يا جماعه، نستخدم البوابه لحتى نكسر البوابه. مو سكروها ولا؟ انت مين؟ انت بيت مين وبدك مين وعايز مين؟ لا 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 هدي هدي ليش انت معصب ليش؟ لا علقم لك علقم. خلينا نروح على المجانين يا شباب. وين المجانين؟ يلا لا صعدنا نطلع الدرج. المشكلة عم يكبروا العالم يعني شوي شوي عم يصعبوا علي، ما بنعرف شلون وين مين. طلع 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 كفو كفو. طلع لهون عم ناكل ضرب يا لارا، عم ناكل ضرب. وين المجانين؟ المجانين هيك شلون راح له؟ طيب تعال من هذاك الطرف رح ارجع اروح هيك. اقسم بالله ما بعرف وين عم بروح يا شباب. ولا القم القم القم. هذا على اخر ثانية عم يخلي مع يا شباب. هذا حظه. ابلع. ها بلع. خلينا بس نصنع اسهم لانه راح يلزمونا كثير وما معنا اسهم كثير. اصنع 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 10 اسهم بس. اصنع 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 يا حبيب. طيب راح نروح لهون بس لازم شلون هيك هيك. هي يا عين علي يسعد اجدادي. يا يا عفو الله، هدول منين اجوا هلا على حظي؟ ابلع ابلع. هيلي هيلي هيلي. هدول منين وين عم يشوفوا من وين؟ طيب وين انت شلون؟ اها رح نطلع من هنيك حبيبي والله. بس خلينا اخلص من هدول. ولا موت. وين باقي واحد منهم؟ تعال انت، تعال انت، ابلع ابلع يا حبيبي، من عن ابلع، القم القم يا اخي. شلون بدي ارجع اطلع هلا؟ بدي الله ربي. خلينا يلا ناخذ loot، معلش ناقصنا شوية loot. نطلع من هون نعم. تعال يا عفو الله، هدول ما بيخلصوا. ابلع انت. ابلع يا عفو الله. ما بيموت. موت يا اخي موت، بعرض حماتك موت. واحد هون، واحد هون، واحد هون، واحد هون، لا هون. يا عيني. يلا يلا واحد، اثنين، هوب، يا عين يا عين. خلينا نشوف ايه بعدين. يا عين عليك، يا عين عليك. طلعي طلعي. ها واخيرا. لا لا يا اخي، انا هدول كيف بدي اقدر لهم هون؟ ابلع ابلع. هات هات طلق، انا بس بدي طلق والله، بس بدي طلق انا. هون قتلنا 3 فلازم ناخذ ما عندهم طلق. يلا وين وين المدفع؟ ايش راح لك؟ خلاصين؟ وين التصويب؟ شوف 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 شوف. اضرب يا عفو الله. ولا روحي. شو خلاص خلاص يسلم يسلم خلاص خلاص يلا بسرعة بسرعة يلا بسرعة بسرعة يلا بسرعة. والله يا شباب المهمات كلها صعب، والله كلها صعب. يعني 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 هوب. خلينا شوي طلق. البسوا، خلينا شوي شوي. خلينا شوي مرات. خلينا شوي، خلينا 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 وين نروح؟ وين نروح؟ حبيبي. في صوت ضرب ما ضرب، في حدا ما في حدا. يا عفو الله، الجيش الجيش لسه مخرخة الدروع. لا لا، ايش في؟ ايش في؟ شو بدي اعمل؟ شافوني هدول. بدنا نفايت، تكرم عيونكم. لا لعيون اجدادك، لك لعيون. خلص انا بالاسهم وانتم بالاسهم، هو لا حدا يغير سلاحه، بس انتم اسهم حارقة، انا اسهم عادية. تعا تعا. اوه كتروا كتروا كتروا، صار لازم استخدم هذا. حبي حبي، صرتوا كتار انتو. تعا تعا تعا، لو بقيتوا عددكم قليل بس هيك ما بمشي الحال، انتو كترة كترة يا غالي كترة. شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نعمل؟ يا عفو الله. ول ول، اقسم بالله رعبني يا خرا. شنو هذا؟ يخرب بيته والله رعبني. مين عم يضربني؟ هذا هذا الخسيس هذا المدد. ول ول، لا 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 لا، اسف اسف لك، اسف حبيب والله اسف. هيدي هيدي لك، انتم منين عم تخلقوا؟ منين؟ منين عم يخلقوا يا شباب؟ ابلع، بدنا loot، خلوني بس الوت، بس انا الوت. يا عفو الله ال fight، يا عفو الله خلوني الوت، قتلوني شرشحوني مع طلاق. ابلع، هلا يعطوني اياها. يلا روح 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 يا لارا. انت شو شو هاي؟ ها هذا باب؟ يلا يلا يا جماعة، انا راح احاول اقصص لكم من الفيديو شوي، انا عم يكون طويل وبعدين السلسلة مخوله، فانا راح اقسمها لحتى نقدر نفتح غير العاب، يعني العاب مثل Hitman راح اشتريها وانزلها، وفي عندي العاب كثير مثل Hammer Troy، وعندي كثير شغلات انا اعمل سلاسل، ولكن لازم اسرع السلسلة شوي، لازم نروح. انا جينا لهون شوي وبعدين يا حبيبي. وبعدين ها شوف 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 اوبا يا عين صبي دمع. يلا روحي روحي، يلا امسك يا عين يا عين لك يلا. هوب اطلعي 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 اسرع اسرع اسرع. هوب وين نروح؟ هو شو هاد؟ شو بدنا نعمل هون يا معلم؟ رح نطلع هون على ما اعتقد. ايه وبعدين هاي خريطة لشو؟ تمام. هون لازم نعمل شي يعني ولا شو؟ مين؟ الو حبيب، نروح لهون مثلا؟ لا بلعنا. 2000 years later. يا عين لك يا عين يا عين على الفكر، لك لك المخ شغال، لك لما المخ بكون شغال انسى انسى يا حبيبي، انسى انسى غرامك راح. طلعي لك طلعي، لا لا طلعي، لا لا اسف، طلعي لك طلعي لك، انت اسطورية، انت خوفي مني اثنين يا جماعة الخير. لازم نفجر هذا ولا شيء والله. طيب لازم نطلع هون كالعادة، نفجر شيء نضرب شيء على ما اعتقد. طيب نفجر نضربه من هنا. نعم يلا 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 يلا. stop. اها اها لازم ننظف هون. شوفوا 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 هلا المشكلة اللي صايرة معنا شو هي؟ المشكلة اللي صايرة معنا انه رح نرجع هذا يا جماعة الخير، رح نرجعه هيك. شوفوا شوفوا شوفوا، ما بعرف اذا انا عم اعمل صح ولكن رح نجرب، يعني ما عندنا حل. هسه انت شوي اطلعي، مين عم لك انزلي انت؟ فينا نرجع لهنيك يا شباب؟ ما فينا. انا بدي ارجع لهنيك بس ما راح اقدر، شكلي. طيب في عندي حل ثاني. رح نعمل هيك، شوفوا معي، شوفوا بس امشي على المدفع وبنطلع هون وبعدها بنعمل هيك وهيك. شوفوا معي، شوفوا شوفوا المخ، انتوا بس شوفوا لي مخ، انتوا بس شوفوا يا اخي مخ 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 مخ، هون في مخ، في مخ. تعال يا عين، يا عين صبي دمع، لك صبي دمع، صبي دمع يا عين. هلا روحي، لك هلا روحي، واحد اثنين، بابا فين؟ هنيك، روح اضرب بيدك من حديد، يسعد ابوك، لك يسعد اجدادك. ما زبطت هي، بدنا ضربة ثانية. يلا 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 يلا، ضربة ثانية، ضربة ثانية. يا عفو الله، لا ما اتفقنا هيك، بدنا نروح هلا نخترق المدفع الثاني. مو تكرم، مو تكرم عينك. عم تقول الباب لسه بده one more shot. لا هدول عم بضربوا علينا عماد. بسرعة بسرعة بسرعة، خلي الحبل، يلا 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 يلا. يا عيني عليكي، يا عيني عليكي. الله وكيلكم يا جماعة الخير، هذا كله بده ارتجال، كله بده ارتجال. لك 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 لك، شايفين الارتجال؟ لك شايفين الارتجال؟ الارتجال يا جماعة الخير بده سرعة بديهة، فشفتوا الارتجال عندي ما اخرب. يعني كله بدكم تلحقوا ارتجال، انا قصدي انه كله بدكم تعرفوه بوقته. هوب حبيبي والله. شايفين الارتجال يا جماعة الخير؟ حسدنا حالنا، دخلنا حالنا بألف حيط. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. يعني قلنا ارتجال، بدنا ارتجال، رحنا روحنا الارتجال، صار الارتجال عم يبكي بالزاوية. هي اللعبة بدها ارتجال، بدها سرعة بديهة. فأنا لما جيت لهون ما كان لازم انط، كان لازم اعمل هيك هيك. شوفوا معي هيك، واسحب هي لعندي. تعي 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 تعي، شوفوا شوفوا. انا فكرت انه هدول راح يضربوني، مشان هيك ابلع انت وابلع انت، مشان هيك خفت. روحي يسعد ابوكي، يسعد اجدادك. شوفوا شوفوا الطريقة مصممة يا جماعة. شوفوا بتنط لهون، بتكبس حرف ال A يطلعك لفوق، بترجع بتكبس حرف ال A بتطلع لفوق، بتتعلق بالحرف، بعدها بتزحف يمين، يا عفوا يسار يسار يسار. بعدها هون عندك نطة قوية، نطة خطيرة، بس لكن لارا بتجيبها، بتجيبها وبتجيب ابوها، وبترجع لارا لفوق، ولارا بترجع بتاكل هوا. لك يا لارا، يا لارا انت حمارة. 2000 years later. ايه طيب، والحل هون؟ وين الحل؟ انا ما فهمت وين لازم نروح. أنا لازم ننط لتحت مثلا؟ لا، هذا شو وضعه؟ لك يا اخي يا اخي، يا جماعة الخير أنا مليت وعصبت كثير وما عاد أعرف وين بدي أروح، يعني ما بعرف شو بدي أحكي، فراح أنهي هذا الجزء لأنه عن جد كثير توترت منه. راح أنهي الجزء الخامس وإن شاء الله بشوفكم بالجزء السادس. انتظرونا، الخروج من القلعة راح يكون فيه fight كبير وأنا متأكد من هاي القصة، فانتظرونا بالجزء السادس يا جماعة الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.